عيش مرتاح وما تسوقش للنظره ديال الناس لك. القاعدة ديال 18 40 60 كتقول اننا ملي كنكونوا ف l'âge ديال 18 عام كنكونوا قلقين وكنتسوقوا بزاف للنظره ديال الناس لينا، وملي كنوصلوا 40 عام ما كنبقاوش نتسوقوا وكنركزوا على les objectifs ديالنا ولا داكشي اللي خصنا نديرو. وملي كنوصلوا 60 عام كنوصلوا لاستنتاج ان راه حياتنا كاملة حتى واحد ما كان على بالو بينا، وكل واحد كان بدا في اموره في حياته في les projets ديالو في الاهتمامات ديالو. ما تبقاوش عايشين في واحد le cadre ديال stress وديال anxiety وديال راه هذا جاري معايا، هذا راه حاضي معايا، هذا هادي. لا، عيشوا حياتكم مرتاحين وديروا في بالكم ان الناس اللي دايرين بكم راه كل وحياته، كل والهيلمان ديالو، وكل و les projets ديالو فين هو concentré، وراه وديروا انهم راه ما حاضينش معاكم كما كيسحب لكم انهم راه حاضين معاكم. وكاع حتى الا كان شي واحد حاضي معاك ولا النظرة ديال واحد الشخص ولا الراي ديال واحد الشخص فيك ما كيعني لك والو، انت ما تسوقش لك الشيء. اهم حاجة في هاد القضية هذه هي انت ولا انت كيفاش كتشوف راسك، كيفاش كت évaluer les choses اللي كدير. وتا الا بغيتي feedback constructif راه كاينين الناس اللي تقدر تطلب منهم feedback على حساب الحاجة اللي كدير، وغالبا الا كانت شي حاجة تكنيك اللي يقدروا هما يفيدوك فيها. mais في امور الحياة ولا انت كيفاش كتشوف الدنيا ولا كيفاش كتعامل راه ما كاينش اللي غيعرف احسن منك. وعيش مرتاح وعرف ان راه الناس الاخرين حتى هما راه عايشين في العوالم ديالهم، كلهم مركز على داكشي ديالو. تشاو.